بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله يا مقسط يا الله. سبحان الله عدد ما في الأرض. سبحان الله ملء ما في الأرض. سبحان الله يا رقيب يا الله. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله ملء ما أحصى كتابه. سبحان الله يا معيد يا الله. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. سبحان الله يا قدير يا الله. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله يا مقسط يا الله. سبحان الله عدد ما في الأرض. سبحان الله ملء ما في الأرض. سبحان الله يا رقيب يا الله. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه.
سبحان الله ملء ما أحصى كتابه سبحان الله يا معيد يا الله سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء سبحان الله يا قدير يا الله سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله يا مقسط يا الله سبحان الله عدد ما في الأرض سبحان الله ملء ما في الأرض سبحان الله يا رقيب يا الله سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله ملء ما أحصى كتابه سبحان الله يا معيد يا الله سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء سبحان الله يا قدير يا الله سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا